الو. السلام عليكم. وعليكم السلام. ازيك يا اسماء؟ انا مريم. الحمد لله تمام. مين مريم؟ انت كنت حاطه رقمك في الستوري. اهلا وسهلا، عامله ايه؟ الحمد لله. ازيك؟ انت عامله ايه؟ والله انا مش كنت متوقعه كده خالص. بس ما تخضيش عشان انا كمان مخضوضه. ماشي. انا اصلا قبلك. انا بحبك جدا والله، بحبك جدا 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 يعني. انا اللي انا بحبك بحبك قوي. زمان جدا. تسلمي، الله يبارك في عمرك يا رب وعملك. تسلمي. انا اللي بحبك والله جدا، وانا اللي اتبسطت بالمكالمه دي كنت جدا. متوقعه خالص. انا اللي اتبسطت بالمكالمه دي جدا. تسلمي يا ربنا يخليكي والله، تسلمي. بصي والله عشان عليك. لحظة، انا هعيط دلوقتي لو سمحتي. ايتي مش كده. مش كده. انا مبسوطه جدا والله. تسلمي يا رب. انا عايزه اخد دور الجديه دلوقتي بس مش عارفه. ثواني. عشان احمد مضيع الشاحن بتاع كاميرتي ومش هيجيب لي شاحن جديد، وقولوا له لو سمحتوا تجيب لي شاحن جديد وانا بضطر اصور بتليفوني. ايوه كده شاطره، خليكي مسيطره. مسيطره ايه ده؟ انا بستغيث. ده انا بتحايل على الناس كلها تقول له جيب لي شاحن جديد. ليه كده يا ستي؟ ده ما شاء الله يا ما شاء الله تبارك الله، ربنا يخليك. احمد حد جميل خالص. ايوه والله ربنا العظيم هو يبارك فيك جميل يا رب. بس هو بطيء جدا. بس مش مشكله. عادي بقى، كلنا كده كده. ايوه الحمد لله. بصي يا ستي، انت المفروض دلوقتي المفاجاه هتنزل بكره، فانت المفروض تعلني عن الموضوع. انا ثواني بس، انت ممكن تفهميني من الاول؟ انا مش كنت مجمعه كده، انا شفته واللي هو لا، انا حاسه بس انا عايزه احط رقم. انا بصي انا هقول لك. هو انت المفروض انا هديكي 3 معلومات تعلني فيهم عن الفيديو بصوتك دلوقتي وانت بتكلمينا عادي. يعني مثلا تقولي يا جماعه انتظرونا بكره في حاجه هتنزل بتحتوي على كذا وكذا وكذا وكذا. المعلومات انا هقولها لك ماشي، تحاولي تعلني عنها بطريقتك، يعني زودي الكلام اللي انت عايزاه، نقصي الكلام اللي انت عايزاه بالمعلومات اللي انا هديها. طيب ماشي ماشي تمام. طيب. هي حاجه اخدت 7 شهور بتربي تغذيه، هي تربويه مش بتربي فيها اولاد، بتربي فيها نفسك. قليل قوي اللي بيقدر يحضرها بنفس الطريقه، لان هي بتحتاج مجهود كبير وطاقه كبيره منك، ولما تخلصيها مش هتبقي ربيتي نفسك بالتاكيد، لازم ترجعي لها تاني. فهمتي قصدي؟ يعني انت هتديني حاجه، هتديني اللي هو الموضوع ده انا هعرف عليه بالطريقه بتاعتي. الحاجه دي حاجه تربويه. ايوه. عايزه اقول لك انا اصلا كليه تربيه. هي حاجه تربويه بس لنفسك. تمام ماشي. وانتي حاجه بوعي بيها نفسي. ايوه بتاخد منك مجهود شهور. 7 شهور ده بالنسبه لك يعني عدد قليل جدا. ماشي تمام ماشي. أيوة. بصي هو تقريبا كده انا عارفه الموضوع العام من بره. هنتكلم فيه بعد ما هتعلني لهم عنه، فابدأي قولي وهما دلوقتي سامعينك كأن انت اللي انا دلوقتي. شايفونا في موضوع كويس جدا، هو موضوع تربوي والكل هيستفيد منه. موضوع شخصي وموضوع العام من الناحيه الشخصيه ومن الناحيه العامه. ان شاء الله انتظرونا في حاجه كويسه جدا يعني. تمام. قولي لي بقى انت خمنتي الحاجه ايه؟ خمنت الموضوع مثلا يكون موضوع مثلا اللي هو يعني حاجه تربويه، اللي هو يعني مثلا ازاي مثلا ان انا اكون قريبه من ربنا. موضوع دينيه تربويه. انا توقعت كده. هي حاجه قريبه من كده فعلا، عندك حق. طيب هي يعني بسم الله. دي اول مره ارن على ولد فانا محرجه. السلام عليكم. الو. ايوه السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حضرتك اسلام صح؟ مظبوط. ايوه حضرتك كنت كاتب لي الرقم بتاعك في الستوري. انا مريم. مريم؟ اه. كويس والله، كنتش متوقع. لا انا لسه بقول لهم في ولاد كتير كتبت، فلازم يعني اخد منهم على الاقل واحد يعني. يا سبحان الله. الله يبارك في عمرك. طيب ماشي. بص انا هقول لك 3 معلومات عن المفاجاه اللي هي المفروض هتنزل بكره الفيديو، وانت قدمه بطريقتك. هي حاجه انت خدت 7 شهور بتأدب فيها نفسك تربويا. بصي، هو قبل ما تتكلمي مش اللي حواليك. قول حاجه اللي انت متوقعها. انا متوقعها تقريبا اللي هو ختمة القرآن. طيب كويس، انت كده جبت الجزء الاولاني. كمل. بس فيمكن من فترة كده كنت منزلة ان في فترة زمنية. ايوه هي دي. كنت معاه مخلص ايوه ختمة القرآن وكده، فده اللي كنت توقعته يعني. بس ما كتبتش قبل كده على حاجة، بس هي الستوري الأخيرة نفس الاجتماعي يعني. هو ده صح الصراحه.
وعايزه اقول لك انه يعني في كذا حد توقع منكم، انا لسه يعني هكلم حد فيكم الاكثر توقعا منكم يعني عشان اقول له على الحاجه اللي هو المفروض يعني يبقى موجود فيها. المهم طيب دي كويس، اعلن بقى عن الموضوع بشكل مبهم كأنه الفيديو بتاعك. تمام. اتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلوقتي في فيديو هينزل بكرة على صفحة دكتور مريم. الفيديو ده بالظبط خد بتاع 7 شهور، حاجة انت اللي تقدم فيها نفسك من جانب تربوي وجانب ديني، علاقتك مع ربنا. فالحمد لله ان ربنا يعني ربنا عنها واتمت الحاجة دي على خير ويوفقها كل ده، وربنا يبارك لها يا رب. اللهم امين. شكرا يا اسلام جدا. متشكر جدا وكل حاجة. الله يبارك في عمرك يا رب. ده انا اللي شكرا ان انتوا شاركتوني. حاسه ان الاحراج هينزل من كل حته. طيب موضوع تسجيل رقم بره مصر ده غالبا هيبقى متعب شويتين، لانه كل اللي كاتب لي رقم واخده كوبي بيست، فمكتوب يعني مش بالترتيب، مكتوب زائد في اليمين والرقم في الشمال. فاهمين الفكره؟ البنوته ردت علينا على الواتساب، ودي اخر مكالمه هناخدها النهارده. وعليكم السلام. اهلا مريم، رنيت عليكي. لا هرن عليه احنا لازم نتكلم. عليكم السلام، عامله ايه؟ انا مش عارفه اسمك لحد دلوقتي. هلا. اهلا وسهلا. وفكرتك يعني تعلني عنه بشكل مبهم عن الفيديو بتاع بكره. يعني هو دلوقتي هيطلع بس صوتك، بس تقولي لهم مثلا بكره هينزل فيديو بيحتاج مثلا مجهود منك طويل، هيكون تربوي، ممكن تتشجعوا انكم تعملوا حاجه قريبه. اتفضلي مثلا عيدك. مش عارفة كيف احكيها. بالطريقه اللي تحبيها يعني. مثلا الفيديو رح يحكي عن اشي بخصك كشخص، ما بخص اي شخص ثاني، ما بخص العالم، بخصك انت كإنسان، كمسلم، كشخص قادر انه يتحكم ويضبط نفسه وظروفه وامور حياته، قادر يتحدى الصعاب، قادر يعصم نفسه عن الخطأ ويحكي لا انا هلا صار وقت اني ابدا في خير في نفسي اولا عشان يعمل خير على الجميع. بحسك يعني تسلمي وشكرا قوي على انت حد شاطر يعني جدا في الارتجال، دي حقيقه. اول شيء حابه اشجعك الله يبارك في عمرك يا رب، واحكي لك انه عادي، الله يوفقك في كل شيء، والنجاح حليفك في اي شيء رح تعمليه، سواء كان خير إلك او خير للناس او خير يعني whatever، ان شاء الله بيكون النجاح من نصيبك وحليفك. وفكرتك يعني بتوقع انها تكون اشي هو ربحي ومش ربحي، يعني ربحي وخيري بنفس الوقت، اللي هو يكون بيعود على الأطفال الموجودين، سواء تعليمي أو مش تعليمي. يعني من جنرال أنا صراحة بحكي يعني مش عمالي بحدد بالضبط سبيسيفيك إيش اللي بتخيله، بس بتخيل إنه هو رح يكون إشي خيري بلس ربحي مع بعض، سواء تعليمي أو يعني مدرسة أو مركز أو ما بعرف، أنا هيك بتخيل. مبدئيا عايزه اقول لك اول حاجه شكرا يعني على الدعاء الطيب، ربنا يا رب يجعله من نصيبك ويبارك في عمرك وعملك. انبسطت قوي يعني، حاسه محتاجه اجي احضنك دلوقتي. تاني حاجه كذا حد بعت لي على موضوع المراكز وكده، وبصراحه هي ما كانتش في دماغي، بس من كتر ما اتبعت لي حسيت انا محتاجه اعمل حاجه زي كده. انا محتاجه في المستقبل يبقى عندي ده، واعتقد ان ده يبقى في ميزان حسناتكم انتوا، لان انتوا اللي اقترحتوا قوي الموضوع وخليتوه في دماغي ان هو لازم يحصل، لازم نعمله. احنا كده خلصنا المكالمات، يا رب الفيديو ما يكونش طويل عشان اقدر انزله. اتمنى دي حساباتي، اتمنى ان شاء الله ان تتحمسوا للموضوع، وان انتوا يجعلوا ربنا يا رب في ميزان حسناتي وحسناتكم، وان الاقي ناس تانية بتعمل ده. دمتم بخير يا جماعه.